يلا. The name of the song, it's عنا بالحارة in our hood. ببدأ اليوم لما أصحى من النوم في حارة ناس واد زمامير الراديو أخبارنا شو صار مبارح بالليل بدي أعرف لن سمعي صوت رصاص طالع جاي لعنها بنزع على الساحة بالبيجامة لأسأل شو صار مبارح ليش الطخ طخ طول كبار الحارة من الصبح تلعب شيش بيش وزي حارتنا ما فيش بدك تسأل ليش عنا بالحارة بتصير كتير شغلات منها كلاب مسعورة مربوطة بعمارات وعظهر العمارات عضل جيب رشاشات وجوه الساحات غسيل سيارات قبل اللفة بالبلد لازم يكون كل شي تمام وعلى وضع هالحارة والشباب ما في كلام خلي عينك مفتحات بس تمك مسكر بالحارة بنحبش اللي حكي بكتر ربما لو لم أحمي قلبي بالانتباه في زمن الانتفاضات حيث ولدت تناسى الأحباء الاعتناء بحوض الورود الصغير على صدر قبري مثلما أترك الآن قبور أصدقائي ذابلة شعر شعر في فلسطين ممتاز شعر عظيم جدا الشعر فيش حدا بيحبش الشعر الشعر طبعا هو من مكونات الشعب الفلسطيني وهو من التراث لا احنا الان بنتحدث حتى شعرنا صار وطني الشعرنا صار سياسي بشكل عام معبر يعني انه للعالم كلياته انه هذا الشعب الفلسطيني شعب مظلوم شعب دون يعني ما في عنده زي ما تقول حرية طبعا الشعر بيحكي عن الحرية عن السياسي عن الاقتصاد عن يعني الظلم إني أتوك إلى الأجداد للسلف شتان يا صحب شتان يا صحب بين الخلف والخلف أنعم بمن دان بالإسلام معتقدا وقد تعلم أن الغية بالترف يعني الشعر بتلقى للفئة العمرية الكبيرة المتوسطة أمر بتلقى للفئة الشبابية بس أكيد معلوم سمعت فيه حقوق منتهكة من قديم الزمان ضرب وظلم حتى هدى الأوان بتروح من شغلك طفران عملها قدامك منصة انتقام متمسك بأفعالك الجاهلية وعملها قدامك خدامة أسرية ناس حقوقة تعليمية وحقوق العمل التوظيفي راب راب هو فن يعني بس لا والله أول مرة بسمع فيها ما تسمعش فيها راب الراب الراب عن الإله لا الراب لا والله ما سمعت فيه مرة طيب 8 سنين يعني بلشنا شوي نطلع من الظروف اللي كنا عايشين فيها الاحتلال والمآسي اللي كنا عايشين فيها صرنا نسمع فيه انا الراب لكن ما بنسمع لهش حكم ممكن جيلنا احنا شوي جزء الجيل الصغير مثل الشباب ممكن بحب الراب ممكن بحب الراب بتحب الراب شوف انا بعتبره هو نوع خارج عن العادات والتقاليد كفلسطيني شيء دخيل علينا من دول الغرب هذا شيء بالنسبة لي أو هذا كلمات حتى لو كانت الكلمات مؤثرة ومعبرة عملية إلقائها وطريقة إلقائها بطريقة فيها نوع من المسخرة في الحركة وفي الأداء الشعر مش هيك الشعر ذوق فن تذوق إحساس أخلاق هذا هو الشعر بلبس القناع تاع الخداع تعرف انصاع لرغبة مجتمع ضاع لما باع أغلى ما ربنا هدا وحولي كل شعوب مستوى هوى وما زال يتهاوى ملك حدا يدوي بعد ما الكلوب من الكف والداوى صرنا نمجد ثقافة الخاوى ونخضع للي بنفكره لك وشعب أحوال الحلق قدامه من الأول بس بعشك الغشاوة قبل ما يعرف يمشي بده يسوق السيارة بده يسلم على العدو ويبوسه وينفي العداوة بس لما بين بلده يغلط على البلد كلها بتكاوى لبسين بدلات خدودهم تتباوس ما تتساوى مع خدود حملت أعين بكى تخافت وأنا خربطت So here I just like slipped yeah شوف المشكلة الوحيدة احنا كشعب فلسطيني انه هذا يعني الراب انه مرات بتطرق لأمور احنا مثلا الشعب الفلسطيني بخجل منها يعني في كلمات يعني انت بتعرف احنا مثلا واقعنا بيختلف عن الواقع الاجنبي ففي مرات يعني كشباب بدها تعبر عن فكرة بدها تعبر عن اشي فبتدخل في كلمات مبتذلة فهنا بتصير مثلا المشكلة مثلا بتكون انت مبسوط في سماع الاغنية ما بتشوف الا مثلا دخل المغنية في مقطع انت مثلا ايش اللي بعم بحكي فيه انه بتنظلم انه مش هذا المطلوب انا لا نووي يعني نهائيا
لا مش كتير مش كتير يعني ما بتحبوا انت ما بتفضلوا يعني. لا لانه يعني لغته سريعه وابسط كيف ودوشي و... ممكن يتوافق مع الجيل الجديد مع الجيل القديم اعتقد لا. Sette di mattina, la luce cristallina annuncia una giornata calda e secca. Il meccanico apre l'officina e inizia a aggiustare una bicicletta. Un cane rincorre una lattina, un uccello in una gabbietta cinguetta. E intanto in una casa lì vicina un uomo fa la sua preghiera mattutina. La fronte china, rivolta verso la Mecca. Alla fermata c'è gente che aspetta. L'autobus si avvicina. Un tassista accende il mezzo perché è ora che si metta alla guida. Nel mentre si lamenta mentalmente del prezzo della benzina, è un ambulante, vende bevande calde. Un paio di persone stanno in fila con in mano uno shekel come prezzo dell'aroma amaro del cardamomo e della caffeina. Subito fuori città c'è una collina e in cima un vecchio con l'abito bianco e la barba grigia, seguito da un ragazzo che ascolta con attenzione quel che dice mentre cammina lungo la china. Gli sta spiegando come si coltiva la pianta dell'oliva, come ha fatto con lui suo nonno 70 anni prima, ma non lì, in un'altra zona che ora non si chiama più Palestina. La poesia sta infilata nei calzini di quelli che aspettano al checkpoint, tirati a nuovo in processione per poter raggiungere il posto di lavoro. La poesia sta nelle gomme da masticare, tenute in bocca a ritmare lo stesso sapore, galleggia nella saliva di un pensiero tenuto a lungo. È la poesia dei passi ripetuti lentamente a formare solchi nel terreno e scavarsi con le suole fra i sassi un senso unico in cui transitare. La poesia scuscia sotto le ascelle più volte come un deodorante, si porta sempre appresso sperando che possa durare fino a sera. La poesia è nei silenzi odiosi e colmi di rabbia e nelle risa sugli aneddoti che ti prendono all'addome canticchiando qualche antico motivetto, guardando l'orologio e sistemando la camicia. È in tutte le tasche ma sfugge ad ogni tipo di controllo, abuso di potere, umiliazione. La poesia canta di libertà dove si può produrre olio di oliva da esportazione ed ama conficcarsi nel tabacco da girare di Yabad senza poi chiedere di rivelarsi nella combustione come una sorpresa, l'attesa del fumo che si lancia verso l'alto, confusa la vista, abituato lo sguardo, qualcuno ha perso il lavoro, qualcuno è arrivato in ritardo e interrogato, ha risposto correttamente. Ma persi tra i peli della barba o fra le labbra erano cresciuti i suoi versi. C'è il re del chiassoso traffico delle automobili che sferragliano per le vie dei campo profughi. C'è il re del sorriso di un ragazzo che mi guarda in viso e mi racconta che suo padre è stato ucciso. C'è il re della dignità di un popolo stremato che ha un'identità ma non ha uno stato. C'è il re e l'orgoglio di un uomo che di fronte a un soldato lo fissa dritto negli occhi e non china il capo. Il re vede un militare impugnare un mitragliatore fissandolo con disapprovazione, poi sussurra all'orecchio di un ragazzo che è rimasto senza parole. Il re che ne regala un milione. Il re dà una voce nuova alla nuova generazione di una popolazione. Il re lotta con determinazione per il diritto all'autodeterminazione.